Bonjour madame نورما. يا ريت، تفضلي. يا اهلا يا اهلا. مدام نورما، معي بس 10 دقايق. تفضلي قولي لي شو المطلوب. مش قبل ما نضيفك عصير سوسو، كبتين عصير. لا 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 معلش، مش ضروري. تفضلي. كيفك مع رجال؟ إذا بتريدي مدام، اوعى تفكريني أنا من هيدا النوع. حاجة بقى ضاربة حالك بحجر تقيل، أنا أبداً ما عم بحكي عن هالأمور التافهة. شو بدك مني؟ بتآمني بالمعجزات؟ أنا جايبت لك معجزة. سمعت المبلغ اللي مستعدة أدفعه. شو المطلوب مني؟ نلعب لعبة. في شاب رح تكوني مساعدته الخاصة بشركته ليل نهار. الهدف؟ تخليه ينغرم فيكي ويطلب ايدك، وبس تتجوزوا تحملي حالك بتفلي تاني نهار. ليش نقيتيني أنا؟ خلينا نقول المعجزة نقتك. وفي كم شغلة مش ضروري تعرفيهم هلا. تفضلي. Merci. Thank you سوسو. هالقد مستعدة تدفعي لي طنط؟ طنط؟ طنط بعينك، انت شو زعجك يعني؟ ما عم بفهم. رح خبرك شو لازم تعملي وايمتى وكيف وكل شيء. انت كل اللي عليكي انه تخليه يحبك، وبس تتجوزوا بتحملي حالك بتفلي. الخطة كتير بسيطة، ما عم بفهم ليه عم تعقدي الامور. ايه وبعدين؟ ما قلتلك اتجوزوا، طبي اغراضك وفلي وخلصت، خلصت القصة. طيب مين هو هيدا الشاب؟ لا كتير هالقد وترتيني، كتير عم تسأليني أسئلة ما في خبرك قبل ما تقبلي العرض. خلص انسي الموضوع، ما هيك الموضوع هامك. وين؟ شو بدك؟ هي وين؟ شوي. مين هالشي؟ مدام نورما، هيدا رفيقي شادي. It's okay. 12 ساعة. 12 ساعة؟ بعرفك على جوزي. شيخ الشباب. تشرفنا. عرفتك. خليل. أهلا وسهلا. ميرسي. أهلا وسهلا. خلص خلصنا عيون. شو بدك؟ فوت اقعد شوي. Sorry، بدك يعني اقعد بهيدي الخربة؟ مضطر تشتغل معي لحديد ما يشحطوك، ما عندك خيار تاني للأسف. حبيبتي، انت اكيد انه رح يشحطوني قبل ما يشحطوكي؟ عايزك فيك توقف هبل شوي وتقعد، بدنا نحكي بال concept، بدي اقول لك شو بدك تصور. ليكي يا حلوة. تفضل. ليكي يا شاطرة، ليكي يا مهضومة، ما حدا بيقول لعايزك بستاني شو بده يصور، شو فهمتي؟ مسيو ايزك بستاني، بتسمح لي خبرك شو الفكرة تبعي؟ هيك أحسن؟ Okay جربي. ليه نكد هيك أنت دخلك؟ أنا؟ أنا نكد؟ حبيبتي أنا بالحياة مصدر للبهجة والفرح، بس لما أشوفك بتفتحي لي قبليتي بحس بدي سمعك كلمتين. بتعرف شغلة؟ الباب قدامك، تفضل فل من هون. Sorry؟ نبقى بنحكي مع بعض by email. لا حبيبتي، لحظة، انت مفكرة انه انا الي نفس افتح اشياء بعتي لي اياهم انت وفوق الدكة عم بتضيعي لي وقتي؟ اخ لو بيشحتوك شو برتاح. سمعتك. وفاء، وفاء.